السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، من منبر حر وصوت حر. وسبحان الله العظيم، الله كيبين صغار الاذان ديال العصر دابا كيودن. حنا كنتواجدوا في الميناء ديال الحسيمه، الميناء المهمش، الميناء المقموع. واش هذا حوت عباد الله؟ انا لله. عندهم غابوسيف، عندهم غابوسيف راه حشومه. الموارد ديالهم فين مشات؟ فين هي الموارد؟ انتم كتصور، صور سيدي المرسى، انتم كتشوفوا المرسى، المرسى خاويه، ما كاينش باركو كيحوي لا السدي لا نشوفوا ولا يحزنون. هاد الشيء ال marché عندهم خاوي، وهاد بوسيف هو اللي عندهم. يعلم الله منين كيجي لهم باش يدوه المناطق اخرى، اللي المناطق اخرى. راه عندهم هنا ازمة اقتصاديه، ازمة ديال الشباب، ازمة ديال المعامل، بيحيدوا لهم المرسى وبيديروها الوقور الفساد باش يجيو السواعده، باش يستثمروا، باش يديروا عندهم هنا مارينا. وهذا الشيء راه عيب وعار، وهاد الناس راه تعداو عليهم. والله ما هذا منكر واخنوش وكرش حرام، راه تعديتي على عباد الله ومعيشوا ولاد حرام وحياتك كاملة حرام، وغادي تدخل ان شاء الله لجهنم. حيت انت هو وزير الصيد. الا كنتي وزير الصيد ووزير الفلاحة، ما عندنا لا فلاحة لا صيد ولا هم يحزنون. باش من الصيد؟ الصيد والمرسى خاوية. ها انتم كتشوفوا، اللهم انا هذا منكر. هادشي راه عيب وعار. اجي اخويا، اجي نديروا الاستجواب مع هذا السيد. طيب مناظر مناظر. ايوه. سيدي شي حاجة، هضر هضر هضر، قرب لي كاع باش يهضر. سيدي شي حاجة كانت ها والو، مالو ما تقول عندكم ما القضية ميته، ما خدامين ما ردامين. واش هادشي باش كنقدم العشاء دابا باقي كترزقوا ما والو. النيشان هادشي راه عيب وعار، والشباب كيف بحال هذا ما خصنا نمولوهم. وهادشي راه حرام، وهادشي عيب وعار، وهادشي راه كنستنكروه. الا كان فينا دم الايمان ولا دم الاسلام وحنا مواطنين، الا كنتسموا مواطنين، الا كنتسموا مستعمرين، الله اعلم. اللهم انا هذا منكر عباد الله. راه كتطلب الاستغاثة في المناطق الريفية، وهادشي راه عيب وعار، وهادشي راه كنستنكروه. واللهم انا هذا منكر. وهذا ال message بغيت يوصل ليه هو مسلم ولا اللي هو فيه دم الايمان ولا دم الاسلام، يبارطاجي هذا الفيديو. خصنا نتضامنوا مع خوتنا في الريف، الله يجازيكم بخير. تضامن بالروح بالدم باش ما بغاو. وانا راه كنقولها وكنعاود نقولها بانني امازيغي وامازيغي حر، وما عنديش العنصرية وما عنديش التمييز. ازول ولا النازل يا من طبيعة الحال، السلم ولكن لن نستسلم. اللهم لك الحمد. حنا راه خوت حتى الموت. الله يجازيكم، الله يرحم لكم الوالدين. الخوت اللي شاف هذا الفيديو خصو ضروري يبارطاجيه باش يوصل للراي العام، وبغينا ال message ديال هاد الناس يوصل. قول انا لله وانا اليه راجعون. داكشي اللي غادي نقول انا اناف بس.